لم تكن ثورة 26 من سبتمبر مجرد ثورة عادية بالنسبة لليمنيين، بل ميلادا جديدا لشعب عانى الويلات إبان الحكم الإمامي البائد. ورغم مرور 60 عاما من عمر هذه الثورة الخالدة، لم ينسى اليمنيون التضحيات التي قدمت لتحقيقها، وهم يواجهون اليوم ذات المشروع الرجعي. يأتي احتفالنا بذكرى 26 من سبتمبر التي كانت ملحمة وطنية فاصلة في تاريخ شعبنا اليمني. كان المناضلون الأحرار رسم معالمها في ميلاد الجمهورية واسقاط حكم الملكية الإمامية حقبا من الاستبداد، ونحن نعيش في ذكراها 60 لذلك الحدث، والذي مثل آمال اليمنيون وطموحاتهم في رسم أهداف الثورة اليمنية. وكانت تلك الثورة دعما للانطلاق ثورة 14 من أكتوبر عام 63. محافظة المهرة لم يغب دورها في ذكرى هذه الثورة، بل كان حاضرا من خلال إقامة الاحتفالات كهذا الحفل الذي نظمه حزب الإصلاح هنا بمدينة الغيضة، وسط حضور كبير من قيادات وأعضاء ومناصري الحزب بالتزامن مع ذكرى التأسيس. قام ضد الثالوث البغيض، الفقر والجوع والمرض الذي أوجده النظام الملكي الكهنوتي الإمامي البغيض في شمال اليمن. والذكرى 59 لثورة 14 من أكتوبر 1963 المجيدة ضد المحتل البريطاني في جنوب اليمن، والتي انطلقت من جبال ردفان وتوجئت بخروج آخر محتل من الجنود البريطانيين في 30 من نوفمبر 1967. وبهذه المناسبات المباركة يطيب لدائرة المرأة في التجمع اليمني للإصلاح بمحافظة المهرة أن تفخر بمشاركتها السياسية والاجتماعية الفاعلة في تنمية وتعزيز قيم المجتمع اليمني. وحدية النضال عن المكتسبات الوطنية تتجلى من جنوب الوطن إلى شماله من خلال إحياء ذكرى الثورة الأم التي مهدت الطريق أمام ثوار أكتوبر لطرد المستعمر البريطاني. يا هواجيسي على لحن السعادة غردي في يوم ميلاد النضال، غردي كل يغني في بلاده، والسعيدة خير من تملك جمال، والسعيدة خير من تملك جمال، حبها في داخل الأنفس عبادة ما يثمن بالدراهم والريال، حبها في داخل الأنفس عبادة ما يثمن بالدراهم والريال، تاج راس الكون كم فيها شهادة، كم حديث وكم كتاب وكم مقال. يحتفل الإصلاح بذكرى الثورات اليمنية ليؤكد مواصلة نضاله في الدفاع عن المكتسبات والسير بذات الخطى نحو استعادة الوطن ودعم وحدة الصف لاستكمال تحقيق أهداف تلك الثورات الخالدة. أحمد الحرازي لقناة سهيل، محافظة المهرة. أكد عدد من قيادات الإصلاح بمحافظة المهرة أن ثورة 26 من سبتمبر مثلت محطة فارقة في حياة الشعب اليمني، داعين إلى مواصلة المعركة الوطنية ضد الإماميين الجدد وتحرير اليمن من مشروعهم الكهنوتي البغيض. احتفالات شعبنا اليمني بثورة 26 سبتمبر، احتفلنا نحن التجمع اليمني للإصلاح محافظة المهرة بهذه الاحتفالية العزيزة على قلوبنا وعلى قلوب الشعب اليمني. فنحن في الإصلاح إذ نوازر إخواننا في المحافظات الأخرى، وندعو الله سبحانه وتعالى أن تتم علينا السنوات القادمة والسنة القادمة إلا وقد تحررت اليمن من هذا المجموعات السلالية الهمجية. الشعب اليمني قاطبة يحتفل بأعياد الثورة اليمنية سبتمبر وأكتوبر ونوفمبر، وكذلك أيضا التجمع اليمني للإصلاح أيضا يحتفل بالذكرى 32 لتأسيس هذا التجمع العظيم الكبير في اليمن، والذي أراد وحاول أن يحافظ على الوحدة اليمنية وعلى استقرار الأمن وتثبيت الأمن والاستقرار في اليمن. ونقول نبارك الشعب اليمني هذه المناسبات العظيمة وهذه الانتصارات العظيمة، وبإذن الله سبحانه وتعالى ستبقى الوحدة اليمنية ثابتة مستقرة آمنة قوية. أهني بهذا اليوم الشعب اليمني قيادة وشعب بمناسبة الذكرى 60 لثورة سبتمبر، وهني التجمع اليمني للإصلاح في جميع الجمهورية
بذكرى التأسيس 32 تأسيس الحزب، وذكرى بدأت الثورات التالية. ثورة 26 سبتمبر تعتبر الأم لجميع الثورات، ثورة سبتمبر، ثورة أكتوبر، والثورات اللي أتت بعدها، وقيام الوحدة. وهني بهذا اليوم، هذا اليوم يعتبر اليوم يوم تذكير الشعب اليمني، يذكر بهذه الثورة الأم اللي باتت الظلم والاستبداد الإمامي القديم.